السلام عليكم شباب، شلونكم؟ ان شاء الله زينين. هذا الفيديو تعليمي للعتابة، عتابة البيات للمبتدئين. هواي جاي يسألون شلون عتابة وعتابة. هذا ال set راح اخلي لكم اياه بالتليجرام، ورابط التليجرام تلقيه بالوصف. هذا ال set اسمه المايسترو البياتي، بس تدخل على القناة تدور المايسترو البياتي تلقيه. اول ما تنزل ال set تشوف ذني الارقام اللي هنايا وين ما داشر، تدوس على رقم 4، هذا راح يطلع لك ذني الاصوات، تستخدم هذا الصوت. والايقاعات استخدم هذا زنة من الجبور. راح اعزف لكم بداية حتى تفهم الموضوع شنو، واذا حاب تتعلم حتى تبقى لنهاية الفيديو. هذا العزف اذا حاب تتعلمه كمل الفيديو. كبداية تجي شوف التشريقة شلون عندك انت، اللوحة تخليها على هاي اللوحة مثل ما انا مخليها من الضبط. عدد المفاتيح تخليها 8، ومفتاح البداية تخليه من حرف الصول هذا. وتجي هنا تدوس وين ما جاي ادوس اني يطلع لك التشريقة. هذا ناقص 50 هنايا، تشرق به هذا الحرف، تشرق به هذا الحرف، وتجي على الزنة تشغل الزنة. كبداية هيك راح تبدي. شوف يعني هسه هي العزفة حقيقتها هيجي، بس احنا ننطيها جمالية. شو نسويها؟ نضرب هذا الحرف، نضرب هيك ضربة بسيطة يعني هيك. من ترجع ارجع شوية بسرعة، مو نفس العزف اللي جاي تعزفه انت. يعني شوف هاي اول خطوة، وراها هيك تسوي. شوف يعني شلون صار عندك؟ هيك صار عندك. فشغلتها بسيطة، هاي أول خطوة. النوب تيجي شو تسوي؟ تسوي هالحركة بس شنو؟ يعني ببطء مو سريع. شوف هاي الحركة، تابع راح أكملها. راح أعيدها النوب مرة. النوب ترجع تسوي الحركة الأول وحدة. شوف شلون صارت. سهلة كلش. النوب اكو حركة هيج تسوي، شوف، هم تقريبا نفس هاي الحركة اللي سويناها، بس هيج، شوف. هي تشوفها انت دوخة يجوز، بس هي سهلة. شوف، يعني هسه هذا الحرف مو هيج سوينا، تجي النوب على اللي بصفه هيج تسوي. يعني هاي وهاي، نوب هاي وهاي، ذن تسويهن وشوف شو تسوي وراها. شوف، من تصل هنا هيك تسوي، شوف شلون صارت. سهلة، ما يراد لها شي. نوب هاي الحركة تسويها. هاي هم سهلة. والنوب هاي الحركة. الحركة الأخيرة سهلة. هيك راح تجي. هذا كل ما هنالك بالفيديو. ان شاء الله الفيديوهات القادمة همينا تعاليم على اللي تريدونهن انتو، بس لا احد يجي يطلب لي اغنية معينة، والله اريد اغنية فلان، والله اغنية فلان. يعني اطلبوا فالشغلات معقولة، يعني مثلا عزف على طور معين، عزف على مقام معين، يعني مو شرط الا اغنية. يعني هسه انت تريد اغنية وغيرك يريد اغنية وهذا يريد اغنية، يعني انا اذا كل واحد انزل له الاغنية اللي يريدها هو لازم يوميا انزل 10 فيديوهات وما اخلص. بس طلباتكم هم انا راح اجمعهن بفيديو كلهن، وكل اغنية انطي تعليم مالها وشلون تصير. مو شرط، يعني اكو اغاني هي زمرات يدور المطبق مالها، بس تقدر انت تدقها عادي. هسه اكو، شوف هاي مالت من اجل الحبة وانظلموا داعينا وغنينا، هي مطبق يعني زمر تدوس دقمة واحدة، بس انا اقدر اعزفها هيج يعني بهاي. اسمعها. وهاي من سهلة ان شاء الله، ما بيها شيء. واي شيء تريدونه اكتبوه بالتعاليق، انا كلكم الله شاء جاي اقرا تعاليقكم واشوف شو تردون ما تردون، بس هم مرات على المجال تصير الشغلة. في امان الله.